يا جماعه جاي هلا نحن بدي اوجه كلمه لدوله الرئيس نبيه بري، هو الامين المؤتمن علينا، ونحن ولاد حركه امل، ونحن اللي انتخبناك يا دوله الرئيس، ونحن معك على الحلو وعلى المره وصابرين بسببك صابرين. هول المعنيين واصحاب المناصب بجدوب ما عم بيوصلوا لك الرساله مزبوط. اهل جدوب موجوعين، هلكوا تعبوا من قصه كهرباء، من قصه مواد غذائيه، من قصه دواء، كل الاصعده. ضيقه اقتصاديه صعبه يا دوله الرئيس، نتمنى منك تترك بيروت تيجي تقعد بمصالح لتوصل تسمع وجع الناس المضبوط. هلا عم بوصلوا لك الرسائل مش مضبوطه، انه الشعب مرتاح، الشعب مش مرتاح، الشعب هلك، شعب هلك. نتمنى منك تحس فينا، انت وحدك اللي بتحس فينا، ونحن بنحبك، لو ما بنحبك ما بنحكي يا دوله الرئيس، وانت الاخ الاكبر لنا، وعلى الله هالرسائل توصل. يعطيكم العافيه. والا في شغله بس يا دولة الرئيس بدنا نوصلك هي بالصرفات عم تصير قدام الصرفنديه كلها والكل العالم تعرفها. مافيات وكذب يا دولة الرئيس في ناس بالصرفان اللي عم يسرقوا باسمك، عم يسرقوا باسمك، عم يتلحظوا على محطة البنزين بيجي صهريج المازوت بفضل العصريات، بيجوا الصيادة والتاكسيات وكل اللي حدا عنده موتور بالبيت بيجوا بده يروحوا يعبوا مازوت، ما فيش مازوت. في ناس بالصرفان يا دولة الرئيس عم يجي يعبوا بالجلانات الساعة 4 الصبح، عم يعبون بالجلانات يا دولة الرئيس. عرفت كيف؟ بسبب شو؟ وعم يروحوا يبيعوا جلن الشفافة ب 150,000 يا دولة الرئيس. والمسائل الشرفة اللي عم بحكي، مسائل الشرفة اللي عنا بالصرفان، الشرفة عم بحكيها مش قبل ننفي، وكل العالم عم تحكي عليه. حللنا هالموضوع يا دولة الرئيس. لا الصيادة عم يشتغلوا ولا التكاسي عم يشتغلوا، عم يصير في سرقة بالليل يا دولة الرئيس، عم يعبوا المازوت بجلانات صغيرة اللي يبيعوها ب 150,000 يا دولة الرئيس. كل العالم بتعرف مين، كل العالم بتعرف مين. السلام عليكم. نحن بنشتغل بالسمك، صرنا 15 يوم معطلين لانه البحريه ما عم تقدر تظهر، لا عم بيأمنوا لهم مازوت. هذا البحر بياكل يومي، بياع سمك بياكل يومي، لا عنده معاش، لا عنده ضمان، لا عنده شيء. هذا مين بده يتطلع فيه؟ مين بده يتطلع فيه يا خيي؟ مش عم نقول لكم شيء، امنوا مازوت بس للبحريه لحتى تقدر تجيب سمك والعالم تشتغل، لانه العالم ما عم تفيش خلاف بكيلو السردين، لا قادر تشتري لحمه ولا قادر تشتري غيره. يعطيكم العافيه. ان شاء الله كل انسان عم بيخبي دواء من قدام واحد مريض او عم ياخذ مزيود من قدام واحد يحرم من الكهرباء، ان شاء الله بحطه على صحته وعلى صحه اولاده. في ناس عملت ثروات باسمك يا دولة الرئيس، ومتلحفين باسمك وملفوفين بعلم حركة أمل ليحموا حالهم، لا بيحبوا الحركة ولا بيحبوا المبدأ ولا بيحبوا النهج. هول الفقراء اللي معطرين هول ولاد الإمام الصدر، هول بيحبوك. عملوا ثروات، اللي كان شي بيسوى ليرة صار معه ملايين الدولارات، ملايين الدولارات. واللي كانوا بتوع مصاري صرفوها على حركة أمل، لو حركة أمل بيدفعوا من جيبتهم لحركة أمل. نقطة على السطر، نقطة على السطر. نحن مش محزبين ولا مسيسين، نحن عالم موجوعة نازل على الشارع، ما حدا ياخذ الموضوع هيك او هيك. نحن جماعة مش مع حدا. في مطالب على شيء بدنا اياه مثل اي مواطن. شعار الامام الصدر كان لن اهدأ حتى ان يبقى محروم واحد. الحرمان، ما في دواء، ما في مازوت، ما في كهرباء. هذه شركة الزهراني بيروح الكهرباء منها على بيروت، بيظهر الصهريج من المصفية مش عارف لوين عصورية بيروح سوق سودا بينباع. ليش نحن ما بدنا نضوي بالزهراني هون وبقطاع الزهراني؟ ادوية ما في، اشغالنا مدمرة، عيالنا راحت، دواء ما في، مستشفيات ما في، حليب للاطفال ما في، وبعدين على الحالة ما عادش نحمل، ما عادش نطاق ابدا. هذا وجع العالم من وسط الشارع امام محطة الزهراني شركة الكهرباء. لا وين